عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وليت لكم هاد الخطرة فيديو جديد، نهضروا هاد الخطرة شوية على رمضان، خاطر قريب راه يدخل علينا، ما بقالوش بزاف. قلت نوري لكم شوية المشتريات اللي شريت هاد الخطرة. ما شريتش الماعن بزاف، خاطش déjà عندي، قلت ما كان نبدل، ما كان نخسر. شريت غير حاجات اللي مسحقيتها، درت une liste، كتبت واش خصني وشريت. على كل حال حنوري لكم كلش les détails، بالتفصيل، اقعدوا معايا. كما راكم تشوفوا نجبد لكم غير بالحاجة من هذاك ال sac ديالي. اول حاجة اللي حبيت نوريها لكم، عندي هاد السرابت هذوما، شريتهم انايا ب3 دولار. هادو سرابت تاع microfibre، انا هادو اللي نستعملهم في ال nettoyage تاع الدار، تاع في الكوزينه، نمسح بهم ال potager، الطابله وكلش. هادو نستعملهم تاني في salle de bain، نستعمل فيهم بزاف اشياء. هادو انا اللي نشريهم. شيء اخر حندير لكم غير باش تاع الشغل. هادو مثاني، هادو نسحقهم باش دائما باش نغسل بهم l'évier تاع الكوزينة بال bicarbonate de soude. وريت لكم déjà كيفاش نغسلو باش ن désinfecter، ونغسل به تاني تاع l'inox. هادو. واش شريت هديه كما تشوفون، تكسرت لي اللي كانت عندي، هاد la spatule تاع الكاطو. باش انا شريتها هادي ب3، تسمى قولي 4 دولار هكذاك. هادي شريتها في Winners، ايه شريتها في Winners. هادي يد تاع الحطب، j'espère ما تكسرليش. اللي شريتها الخطرة اللي فاتت شريتها من ماكسي وتكسرت لي. هنا شريت pinceau باش نشطار شوية، راح نصبغ normalement placard اذا كفاني الوقت، نشوف كيفاش. هنايا هادوما شموع، هادوما يشعلوا من تحت، اسمها باش من ن utiliser ش الشموع الحقيقيه، نخاف على الدراري يلعبوا لي بالنار ولا. شريت هادوما بدولار و25، قلت نديرهم في الفانوس احسن. هنايا تشوفي، هنايا يشعلوا كما راكم تشوفوا. قلت هادوما نجربهم خير، parce que العام اللي فات كنت ندير شموع حقيقية وكنت نخاف وقت نقعد نعس فيهم، ما خرجتش عليا بزاف. اذا نجي نجبد هادي. هادي شريتها من ايكيا، هادي شمعة تريح la vanille، ريحتها هايلة. قلت نجربها، دائما نجوز تماك في ايكيا نصيب شموع وكلش. شريتها وقيله دائما نسيت، وقيله دولار ونص ولا كش حاجة. شريتها قلت ولا غير نجربها نشوف اذا مليحة، خاطر كاين بزاف اللي نشريهم تريح الخطرة الاولى ومن بعد خلاص تولي ما تريحش، تسمى غير من الشعلة الاولى تريح ومن بعد خلاص. هذه قلت نجربها. هما اللي ملاح حقيقيين شموع تاع Bath and Body Works، هادوك لي vraiment ملاح. شريت هنايا تاني في ايكيا، شريت هاد l'égouttoir هذايا، قلت باش نبدل ديالي. على بالكم l'égouttoir ما لازمش يطول بزاف، ولازم اللي لازم تغسلوه كل يوم هنايا بال une brosse à dents spéciale شروها. شغل لازم يت nettoya مليح، ماشي غير الماء اللي نغسلوهم، لازم حتى l'égouttoir يتغسل. واذا كان من البلاستيك لازم يتبدل au moins خطره في العام. الحاجات الاخرين اللي شريتهم هنا للتزيين، شريت هاد الاغلفه هادوما les coussins، للمخايط تاع التزيين. شريت هديه هكذايا، وشريت واحدة اخرى هكذا بال gris وال شغل ال beige. voilà هادو قولوا لي اذا عجبوكم. هادو شريتهم تاني، شريت هاد الزوج، وشريت واحد المخدة راح ندير بها ديكور ان شاء الله، راح يكون des bricolages على رمضان ان شاء الله، باش تحفزوا اولادكم كلش. استناوهم على القناة ديالي. عندي شيء اخر شريته هنايا، راكم تشوفوا هنا جيت سوا سوا مع الطاقة باش يبان لكم الضو، خاطش هاد الايامات مانيش نقدر كامل، مانيش نقدر ن filmer. على جال الشتا ظلام بزاف في الدار. اليوم كي جات شوية شميسه قلت لازم ندير لهم هذا الفيديو. شريت هاد الاعواد هادوما تاع ال brochettes تاع الفاكهة، هادوما مخدومين بالبلاستيك. عندي déjà تاع الحطب اللي ندير بهم les brochettes تاع اللحم وكلش، هادوك يجوزو في نقدر نطيب بهم et tout. هادو لا لا، هادوما غير تاع الفاكهة. انا نشوف كيفاش يجيو شابين، عجبوني، فيهم كل الالوان. هادو شريتهم قلت باش نعمل الفاكهة، راه جاي الصيف وكلش، نعمل شوية فاكهة هكذا les brochettes. déjà هنا دايرين الرسمة هنايا، قلت نعمل الفاكهة هكذايا des brochettes باش شوية نحفزهم على اكل الفاكهة surtout في فصل الصيف. شريت هنا cadre ب4 دولار، شريتو من دولار ايضا. هاد الكادر هدايا عندي واحد الكادر مكتوب فيه الله، طيحوه لي الدراري وتكسر لي، قعدت لي غير هذيك la photo. قلت نعاود وعلاش ما نشريش كادر واحد اخر، شحال وانا نستهزا. شريت دوك كادر باش نعاود نسقمو ونعاود نعلقو من جديد. شريت هنايا une nappe en plastique. هاد la nappe en plastique قلت باش كي نحب نحط la nappe تاعي تاع القماش ولا كيما تشوفوا هادو اللي مخدومين هادوما بالغرس الحساب et tout، كي نحطهم نحط فوقهم هذا تاع البلاستيك، منها يبان ال dessin تاع la nappe، ومنها نبروتيجيها باش ما يسوهاش الدراري. اللي عنده دراري لازم يدير حسابو لكل شيء. شيء اخر، شريت سنيوه صغيرة هكذايا باش نعمل فيها قلب اللوز، نعمل فيها بسبوسه. قلت شريت غير وحده صغيرة هكذايا 8 fois 8، قلت هذه تكفيني انايا parce que نعرف انا عندي وحده مدورة دائما نطيب فيها القلب اللوز et tout. تحبوا تشوفوا عندي القلب اللوز درتو على القناة تاعي، تحبوا تروحوا تشوفوه. قلت سنيوه هكذايا مربعه احسن يخرج لي. شريت ايضا هذا، شوفوا معايا عجبني بزاف. شريت هذا les jus ان شاء الله في رمضان. انا jus نخدمو في الدار، نعصر الفاكهة ونضيف لها القارص اللي درت لكم déjà العام اللي فات في رمضان، وهذا العام ان شاء الله اذا كتب ربي، اذا كفاني الوقت وقدرت نزيد ندير لكم عصائر اخرى. كاين هدايا، قولوا لي الاشياء اللي عجبتكم، قولوها لي في التعاليق، وقولوا لي نتوما وشنو هي الحاجة اللي خرجت حتى في الجزائر. الله يبارك، في الجزائر خرجوا شحال من حاجات. شريت des cintres لل bébé كانوا خاصيني. انا toujours نشري من دولاراما اللي ساكنين في كندا باش يعرفوا المشتريات وين يقدروا يشريو. شريت هذا راح ندير به واحد ال bricolage تاني. ايضا اشياء اخرى نشوف في le sac تاني. نعم صح، هدايا نوريكم هذا تباسه، هادوما عاملين شغل des coquillages، فيها هاد la boîte فيها ربعة. قلت نعمل فيهم شوية كبده مشرمله ولا نعمل فيهم الحميس ولا الفلفل المقلي، كاش حاجة هكا نضيفوها في الطابله simple وشابين كما راكم تشوفوا. انا عجبوني، قلت يزيدوا هكذايا في الطابله، نزيدهم ندير فيهم حاجات هكذاك خفاف دايرين على الطابله. ما شريتش بزاف هاد العام، ما حبيتش نشري بزاف الماعن. شريت هادوما les pailles تاع سموتي، قلت لكم باش ندير jus في الدار. تشوفوا هادو les pailles خشان بزاف، هادو spécial تاع les smoothies. وشريت هادوما فيهم زوج، خديتهم ب$1.50. هادوما قلت دوك وقيلا كي نعمل الصامصه والبقلاوه ان شاء الله، ونعمل وقيلا محينشات صغار، قلت نكونجليهم فيه، نجرب نكونجليهم فيه، خاطش chaque fois les boîtes تاع البلاستيك انايا puisque راني حامل ثقيلة، راني نخبي الماكلة في les boîtes en plastique déjà في الفريجيدير، في congélateur عفوا، باش نخلي الماكلة لولادي قبل ما ندخل للسبيطار ان شاء الله. قلت هادوما نسيي نجرب فيهم، نكونجلي فيهم بعض الحلويات، باش ماشي كل خطره نطيب، ماشي كل يوم نطيب واحد البقلاوه ولا اسمو هذاك حلويات، ماشي كل يوم الناس تطيبها. كاين شريت ثاني هذا تاع الالومنيوم، feuille d'aluminium، عندي paquet جديد وعندي ال rouleau تاع ال transparent، وقلت نشري هذا تاني، خفتي خلاص لي. وحنايا المحلات ما عندناش محلات قريبه هنايا، لازم واحد يروح يبعد باش يروح لل supermarché ولا centre commercial باش يشري. شريت اخر حاجة تاع الماعن، شريت هديه شغل bonbonnière، هما كاينين اي مغلوقه، كاينين صغار وكاينين كبار، تسمى هادي la moyenne، تسمى ديال الكبيرة اللي كاين، وكاين صغار شغل سكوريات. هادي bonbonnière هادي انا قلت فيها نحط فيها التمر ان شاء الله في رمضان، نقدر نعمل فيها même الحاجات المعسله قريقشات، ولا ما عنديش هنا مقاس باش نحلها لكم. المهم normalement راكم تشوفوا فيها كيفاش عامله، simple خفيفة مليحة، شريتها ب$4. voilà راكم تشوفوا ما شريتش الماعن بزاف كيما قلت لكم، شريت غير حاجات خفاف، غير كيما نقولوا باش واحد يبين المناسبة هكذاك، وتاني باش ولادي يشوفوا بلي شغل حاجات جدد حطيت في الطابله et tout، باش نحببوهم في رمضان. كما قلت لكم راح ندير لهم des bricolages لديكورات رمضان، استناوهم على القناة ديالي. نتوما تاني اذا شريتو الماعن ولا ما تكثروش بزاف، على بالكم باللي اذا عندكم الماعن في الدار ما كلاه تشريو بزاف، شرو هكذا شغل غير كيما نقولوا حنا للفال، شريت حاجات هكذا خفاف، ماشي لازم واحد يشري بزاف ويعمر الدار، ما كاش كامل وين يحط في البلاكارات تاع الكوزينة ما يكفيوش. المهم انا نقول لكم ان شاء الله الفيديو راه عجبكم، المشتريات يعجبوكم. انا ان شاء الله رمضان يدخل علينا بالصحة والهنا، اللهم بلغنا رمضان. انايا هذا هو الفيديو تاعي، المشتريات هادو هما. ان شاء الله يشفي كل مريض، ان شاء الله ربي يبعد البلاء على كامل المؤمنين. ونقول لكم انايا ما بقى لي غير نقول لكم ابقاو على خير ويا من عاش.